السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي الأعزاء، إن شاء الله تكونوا تسمعوا فيا. نديرلكم فيديو قصير رابيد وفيه منافع كثيرة إن شاء الله يا ربي يا كريم. كيما راكم تشوفوا هنايا هادي التيزانة، بصح ماشي تيزانة تاع الساشيات، هاديك تاع الساشيات ما على بالناش قاع واش فيها. هادي تيزانة تروح عند العشاب تقولو أعطيني التيزانة، واسمها التيزانة هادي واسمها البابونج كامومي. بابونج بالعربية، بالفرنسي اسمها كامومي، بالإسبانية اسمها كاموميلا. كاموميلا بالفرنسي اسمها كامومي، بالعربية اسمها البابونج. سمعتوني خاوتي؟ البابونج. هاي كيفاش تجي القصب طويلة، فيها رائحة عطرة حلوة، شغل ريحة العنبر ولا ريحة، المهم فيها رائحة جميلة، ريحة التيزانة تاع الصح. كما راكم تشوفوا هنا فيها الوردة بيضاء. طريقة الاستعمال خاوتي نجري شوية، شوفوا معايا. نحكموا شوية 4 ولا 5 قصبات من هادوما بالورود تاعهم كما راكم تشوفوا في ماء مغلي، ومن بعد نطفيو عليه ونحطو هادو. هذه طريقة الاستعمال هذه. ونجبدوه بجيه ونغطيوه حتى يبرد هكذا خاوتي. ودوك نروح نكمل لكم الحصة بإذن الله العلي العظيم. السلام عليكم خاوتي، مرة أخرى راني معاكم. بعد ما حطينا يعني البابونج الكامومي، هذه هي تيزانة الكامومي البابونج بالعربية. بعد ما حطيناها في الماء سخون وغطيناه، ومن بعد النتيجة تكون هكذا كي يبرد كما راكم. نحطوه في قارورة تاع ماء، ونقدموه للطيور تاعنا السوافج. يعني نهضر على السوفاج باش يعني يتكالمو. كاين بزاف العباد يجيك مقارن من الساقة ويموتولو، وعلاش يموتو، هذه الأسباب دوك نهضر عليها. خاوتي نزرب شوية باسكو الفيديو ما يجيش كبير بإذن الله. فوائد البابونج كامومي، هذه كامومي ما هي؟ الأولى، يساعد على الأمراض الالتهاب الجهاز الهضمي. يعني المقنين تاعنا كي نجيبوه من الساقة جديد ويكون يعني نجيبوه، يعني هو يكون في البرية، يكون ياكل ماكلة، ومن بعد تزيدلو نتايا الفواياج والساقة والاخر، يعني الجهاز الهضمي تاعو من الداخل يكون محطم، لا دياري عنده كلش دوك نطرق ليها. يعني الجهاز الاول الجهاز الهضمي تاعو يكون محطم. وهذه هي تيزانة، هذه العشبة هذه تاع التيزانة 100% للجهاز الهضمي. هذه وحدة. الاضطرابات النفسية، الخوف، ارتكاب القلق، مهدئ للأعصاب، يحسن النوم، رافع المناعة، القدرة على التحكم في الأعصاب. الاضطرابات النفسية، الخوف، الارتكاب والقلق، هذوما يعني يكون مقلق، يكون ستريسي، هذه اونتي ستريس. كان لا تشريلو الدواء هذاك اونتي ستريس وخرطي، هذه نديهالو مدة أسبوع في البيفات كيما راك تشوف هنايا. هاوليك راني جبت واحد سوفاج، هاني بديت نمدهالو مدة أسبوع، كل يوم نمدلو في البيفات نورمال كيما قلت.
يعني باش نحيلو القلق الارتكاب يولي ياكل. كاين يجي تجيبو من الساقه يولي غير يخبط بالراقه ما ياكلهاش. علاش؟ راهو مستريسي. هادي اونتي ستريس، نحيلو ستريس. المقنين اللي كان مستريسي ما ياكلش، حاجه اللي تحطها له ما ياكلهاش، ما يشوفش فيها، يقعد غير يخبط. هذا يبدا يتهدن. رافع المناعه، احنا على بالنا كامل المناعه كي تكون حاطه خاوتي، المناعه كي تكون حاطه المقنين يكون في حالة اضطراب شديد. المناعة إذا كانت طالعة المقنين يكون كالم تقرب ليه ما يبوجيش كاع. علاش؟ المناعة تاعو راهي طالعة. إذا كان المقنين المناعة هي الخوف، المناعة إلا حطت المقنين يقدر يموت في أي وقت، يقدر يموت فجأة، يموت. صح، باش تعرفوا المناعة يعني يقدر يموت بالمناعة. الإنسان يموت بالمناعة، تحبط لك المناعة بزاف تموت. التحكم في الأعصاب مهدئ كامل للجسم، والفوائد تاعو بزاف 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 بزاف. الفوائد تاعو الجهاز الهضمي مثل الإسهال. نعرفوا المقنين كي يكون مضطرب ويكون الجهاز الهضمي تاعو يعني احنا نبدلوا له الماكله، وهو كان ياكل الماكله ومن بعد سافه ماكله ومن بعد انت تبدل له ماكله ومن بعدك ما يرتبلكش في الكاجا، غير نسى يرتبلك. المقنين اذا كان الجهاز الهضمي تاعو من الداخل محطم ما يقدرش يرتب. شوفوا لا ديفيرونس بين النتيوه اللي راهي الفوقا كيفاش راهي راتبه، يعني راه الجهاز الهضمي تاعها من الداخل راهو 100% مخدوم كاركتر. وشوفوا التحتاني المال هذا جبتو جديد، الله يبارك ما شاء الله. شوف يعني باش تخدم له الكاركتر تاعو والجهاز الهضمي، تنحيلو الاسهال وتنحيلو الخوف وتنحيلو الاضطرابات هذو تاعو. يعني هادية راني نصحتكم بها، واللهم اني بلغت. وسلم على خويا سيف الدين بزاف بزاف، واللي راهم خويا فريد تاع الجزائر تاع الالمان، نخدمو في المجهودات المعلومات. رانا يعني نبحثو يعني حاجة طبيعية 100% في سبيل الله. هاد القناة راهي في سبيل الله، في سبيل الله. وراني قلت لكم يجي نهار وين تحبس، مازال ما تحبس حتى ان شاء الله نخرجوا الفروخه ونخرجوا البط والوز وفرج النيس وكلش، ومن بعدك نحبسوها ان شاء الله باش نوريو لكم باللي هذه القناه في سبيل الله. رانا نخدمو ونجيبو في المعلومات. بارك الله فيك خويا سيف الدين، بارك الله فيك خويا فريد تاع الجزائر، بارك الله فيك خويا فريد تاع الالمان. مجهودات قيمة ومدققة 100%، وإن شاء الله تكونوا فهمتوني. هايديك كي تبرد أعطيلو في البيبات كيما راك تشوف هكذا. ومام اللي يكون مليح أعطيلو مليحة مهدئة ومليحة للنوم، يولي كي طيح المغرب يرقد. علاش؟ هادية تشربها نتايا ترتاح، كون تشرب كاس في الليل ترقد. المقني نعرف المقني السوفاج يقعد مخلوع، مام الدورة وطافي الظلمة يقعد نلايض هكذا، شغل يقعد يشوف. فهمتوني؟ انا نهضر بالعامة، يقعد يشوف هكذا. وواحد تلقاه المناعة تاعو طالعة والقوة تاعو، الاخر ماشي خايف، والاخر تلقاه راقد ما على بالوش، ما ندير الحس منه. بصح السوفاج مسكين لازم تعطيلو هاد التيزانة راني نصحكم بها، لازم تديها له خويا العزيز باش يولي يرقد في الوقت. غير يطيح المغرب تلقاه رقد. كيفاش طريقة التقديم؟ شحال نمدوها له مدة 7 أيام ديريكت، ما تغطيه ما والو، كيما راك تشوف ما تغطيه ما والو، ما تمدلو لا حلبة لا والو. راني نقول لكم هادي روح عند العشاب تقول له يعطيك كامومي، واسمها بالعربية البابونج، وبالإسبانية اسمها كاموميلا، زيد لها الآل والآ، هذا ما كان كاموميلا.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نسيت القهوة في خاطركم كامل المشاهدين وكامل الناس. بسم الله. السلام عليكم خاطي، ان شاء الله تكونوا فهمتوني، وان شاء الله الصوت يكون مليح يا ربي، خاطر انا الفيديو تاعي ندير نطلق ديريكت ما فيريفيش، هذا هو قلب الفاس باللوز. السلام عليكم.